السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض دوناتس الدجاج. هنعمله بمكونات بسيطة جدا وموجودة في البيت، يعني لو عندك صدر فرخة او بواقي فراخ هتقدري ان انت تعمليه، وهيعمل معانا كمية كبيرة جدا وموفر جدا. وكمان جنبه هنعمل صوص الجبنة والثوم رائع جدا. بس قبل ما نتكلم عن المقادير وطريقة التحضير ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ولايك وشير للفيديو عشان يوصلكم كل جديد. اول حاجة معانا نص كيلو من صدور الدجاج ومنقوعة طبعا في مية وخل وملح وليمون ودقيق وسكر عشان تشيل اي ريحة زفارة، ومتصفية كويس جدا. هنبتدي ان احنا نحطها في الكبة علشان نفرمها ناعم جدا بالشكل ده. وكمان هنضيف عليها حوالي 120 جرام من البطاطس المسلوقة، وتكون مسلوقة جيدا علشان تتهرس معانا بسهولة. و120 جرام يعني حوالي بطاطسايه كبيره، ده للنص كيلو. وكمان بصلتين متوسطين الحجم، يفضل يكون بصل ابيض. ومعلقه كبيره من الثوم المفروم، طبعا عملنا مع بعض الثوم المفروم قبل كده، هسيب لكم اللينك بتاعه اسفل صندوق الوصف. بعد كده هنبتدي ان احنا نفرمه ناعم جدا في الكبه. لازم يكون ناعم جدا زي المعجون عشان يكون سهل لما نبتدي ان احنا نشكله في الكيس. وصل معانا للقوام ده، لازم يكون زي ما قلنا قوام ناعم جدا. هنبتدي نتبله. معلقة صغيرة من الملح او حسب الرغبة، نص معلقة صغيرة فلفل اسود، ورشة من الزنجبيل بتدي طعم رائع جدا للدوناتس او الناجتس، بتدي طعم رائع فعلا. بعد كده معلقتين كبار من البقسماط، وهنبتدي ان احنا نخلط مرة تانية في الكبة عشان كل التوابل تتخلط معاه، ويكون كمان القوام ناعم جدا بالشكل ده. بعد كده هو هنا ده شكله جاهز معانا. هنبتدي ان احنا نحطه في كيس تلاجة او كيس حلواني حسب المتوفر، علشان نبتدي ان احنا نشكله على شكل الدوناتس، وهو تشكيله سهل جدا. اهم حاجة ما نملاش الكيس على الاخر علشان ما يتقطعش مننا اثناء التشكيل. هنا في طبق هحط فيه كيس تلاجة علشان الدوناتس ما تلزقش، وهبتدي ان انا اعمل شكل دائري بيتعمل معانا بسهولة جدا لان الخليط كريمي وناعم جدا بالشكل ده. طبعا لو الفيديو عجبكم ما تنسوش لايك للفيديو عشان نوصل الفيديو لأكبر عدد ممكن من اللايك. طبعا بعد كده هنحطه في التلاجة حوالي ساعة عشان لازم يكون متماسك جدا قبل ما نحط عليه الكفر الخارجي. هنا خرجناه من الفريزر بعد ساعة، اصبح متماسك. الغلاف الخارجي عبارة عن نشا، بيض، وعليه رشة فلفل اسود وبقسماط. اول حاجة هنحط الدوناتس في النشا ونغطيها ونغلفها كويس جدا بالنشا. بعد كده هننقلها في البيض بالشكل ده، وبرضو لازم نغلفها كويس جدا بالبيض علشان دي الحاجة اللي بتخلي البقسماط والنشا يثبت عليه كويس جدا. بعد كده هننقله في البقسماط بالشكل ده، ونغلفه برضو كويس قوي بالبقسماط. وهنعمل كل الكمية الموجودة معانا بالشكل ده. طبعا الخليط بتاعنا ممكن كمان لو احنا مش عايزين البصل الابيض، ممكن كمان ان احنا نضيف البصل الاخضر، بيدي نكهة جميلة جدا. والدوناتس ده طعمه زي اكبر المطاعم، وسهل زي ما احنا شايفين، وبيتحضر في وقت قليل جدا، وممكن نعمل منه كمية كبيرة جدا ونخزنها في الفريزر بالشكل ده. هنا عملنا الكمية الموجودة معانا، وبعد كده هنبتدي ان احنا ندخلها الفريزر تاني حوالي 10 دقايق قبل ما نقليها عشان تكون متماسكه. بعد كده هنعمل صوص الجبنه والثوم.
هو عبارة عن مكعب زبدة. هنضيف المكونات دي في الاول قبل ما نحطها على النار. معلقة صغيرة من الثوم المفروم، ونص كوباية من الحليب السائل ويكون بارد، وكمان معلقة صغيرة من الزبادي بتخلي القوام كريمي، وشرايح من الجبنة الشيدر، يعني 3 أو 4 شرايح، وكمان جبنة رومي مبشورة، لأن الجبنة الرومي بتدي نكهة حلوة قوي، كمان أقوى من الشيدر. بعد كده هنحط كمان رشة سكر، وبعدين هنرفعه على نار متوسطة ونبتدي ان احنا نقلب لحد لما كل المكونات تدوب معانا ويبقى خليط ممتزج، خليط واحد بالشكل ده. اهم حاجة ما نعليش النار علشان الجبنة ما تتحرقش، ونستمر في التقليب. هنا وصل معانا للقوام الكريمي اللي احنا عايزينه، هنا هو جاهز معانا. هنبتدي ان احنا نقلي الدوناتس. بيكون زيت مش غزير، ويكون زيت سخن. واول ما بننزل الدوناتس بنخلي النار متوسطة، لان النار لو عالية قوي هتحرق الدوناتس، ولو النار هادية هتخلي الدوناتس يفك معانا. عشان كده احنا لازم نحطه وهو متجمد من الفريزر، والنار تكون متوسطة عشان كمان يستوي وما يتحرقش. وبعد كده بنقلبه، هو بيستوي بسرعة جدا وبياخد لون خفيف، وبعد كده بنقلبه على الجنب التاني. هنا الدوناتس والصوص الجبنة والثوم جاهز معانا، وطعمه رائع جدا زي اكبر المطاعم. سهل جدا، كل افراد الاسرة هتحبه، وزي ما احنا شفنا بيتحضر في دقايق، ما بياخدش اي وقت خالص. واتمنى يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش لايك وشير للفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله.